السلام عليكم، سعيده باش نلقاكم في فيديو جديد على قناه سعاد تيفي. كنشكركم جزيل الشكر متتبعاتي العزيزات على حسن المتابعه. اليوم ان شاء الله وجبه للغداء او للعشاء سهله واقتصاديه ولذيذه لذيذه جدا. كنتمنى من كل قلبي تبعوها معايا باش تعرفوا ان شاء الله على المكونات وطريقه التحضير. بسم الله وعلى بركة الله. أول مكون غادي نحتاجو البطاطس اللي سلقتها مزيان من قبل بقشرتها ومن بعد نقيتها. بالنسبة لحبات البطاطس فأنا غادي نستعمل هكا 6 ديال الحبات متوسطين بالنسبة لكم على حساب عدد أفراد الأسرة ديالكم. فانا غادي نقطع البطاطس ديالي وكيف ما قلت لكم مسلوقه جيدا. بالنسبه لنوعيه البطاطس اي نوعيه، انا النوعيه اللي استعملت الان هي النوعيه الحمراء. حتى اذا كانت عندكم البطاطس البيضاء فكتجي رائعه جدا. غادي نقطع البطاطس ديالي بهذا الشكل دوائر. غادي نمعسها واحد شويه اما بالشوكات ولا هكا بالمعاسه. اذا عندكم يعني شي آلة كطحنوا فيها فطحنوا فيها غادي تسهل عليكم. بعد ما معستها شويه غادي نبدا نضيف نصف كأس من الحليب بالتدريج. ما نضيفوهش دفعه اولا مره واحده، فنضيفوه بشويه بشويه حيت البطاطا ديالنا بغينا الحليب غير هكا يخففها شويه ويساعدنا في الهرس ديالها. يعني ما تضيفوش الحليب بزاف، يعني ضيفوه هكا شويه بشويه. بالنسبه انا ضفت نصف كاس مع 6 حبات من البطاطس. من بعد ما معستها مزيان غادي نضيف شويه ديال البابريكا او الفلفل الاحمر، شويه ديال الكمون، شويه ديال الفلفل الاسود الابزار والقليل من الملح وفص من الثوم محكوك. بالنسبه للتحميره الكمون الابزار الملح والثوم فغادي يكونوا اختياريين، يعني نتوما غادي تضيفوا التوابل اللي نتوما كيعجبوكم. مثلا عندكم الثوم بودره بغيتو تضيفوه فضيفوه، شي تتبيله كتعجبكم ضيفوها. غادي نضيف القزبر مقطع رقيق رقيق، فالقزبر كيتماشى بزاف هو والثوم مع البطاطس ديالنا، فضروري يكون القزبر كيجي افضل من المعدنوس. غادي نحاول ندخل التوابل مع البطاطس. من بعد ما دخلت التوابل غادي ناخذ علبه ديال الطون اولا الطونه اي نوع كتفضلوا، اما ديال الزيت ولا ديال المطيشه. انا غادي نعمل ديال المطيشه، كتعجبني هكا في الوجبات اللي كيكون فيهم البطاطس. كتعجبني الطونه اللي كتكون مطيشه كتكون بنينه اكثر. غادي نوضع هكا نصها ما يعادل هكا 2 معالق كبارين. بالنسبه نتوما على حسب الكميه ديال البطاطس وعلى حسب واش تتبغيوها بزاف ولا الكميه عندكم كثيره غادي تضيفوا على حسب قياسكم. انا يعني ضفت نصف علبه. وممكن تستغنوا على الطون وتوضعوا بحال مثلا البيض ولا شي تتبيله، ولا تستغنوا على الطون وغادي تجيكم هاد البطاطا بنينه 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 يعني بلا به. هو كيزيدها لذه ولكن حتى بلا به ماشي مشكل كتجي بنينه. انا كل مره شنو الاضافات اللي كنضيف، غادي ناخذ المول ديالي غادي ندهنو بالزيت هكا باش تجينا البطاطا ديالنا حتى من التحت هكا طايبه ومعسله من التحت. غادي نبدا ندهن يديا بالزيت وندير هكا كويرات ما كبارين ما صغارين على حساب قياسكم. انا نديرهم ستيتوين. بالنسبه للقطر ديال المول 27 سنتيم، يعني اخواتي واخا ديروا حتى 8 د الحبات ديال البطاطس غادي يجيوكم فيه. يعني انا هذا القياس اللي عملته ما غاديش يعمر لي المول كامل. بالنسبه ملاحظه نقولها هنايا، اذا درتوا البيض غادي يبقاو الكويرات ديالكم كما درتوهم غادي يبقاو يعني كيبقاو مجموعين. اذا ما درتوش البيض الكويرات ما شاء الله كيسيحوا بحال ضايفين فيهم الجبن من الداخل، ولكن كيجيو خفافين بزاف بزاف. بالنسبه انا ما درتش البيض حيت درت الطن وراكو عارفين يعني ما كينسجموش بزاف الطن مع البيض. وانتم عندكم الاختيار. انا يعني بصراحه واخا كنسمع هذه المقوله بزاف
ومره كنعملو، ولكن كنحاول نبعد، يعني اذا كان الطبق ديالي غادي يجي بنين وزوين فكنحاول ما نجمعش ما بين البيض والطن. على داكشي غادي نستمر بنفس الشكل حتى نعمر المول ديالي ونرجعو مع بعض. نستمروا بنفس الشكل، كندهنوا يدينا بالزيت وكنوضعوا هكا كويرات. بالنسبه ممكن ديروهم هكا بشكل كويرات، ممكن بشكل بيضاوي. انا كيعجبني في البطاطس بهذا الشكل نعملوه هكايا شكل كروي. وكل مره كيفاش كنعمل باش هكا كيكون التغيير، غادي نعمر المول ديالي ما نخليش فيه الفراغ باش من بعد ما يطيبوا ويتلاصقوا مع بعضيتهم يجيني الشكل ديال طبق عامر. من بعد ما كنكمل الكميه ديال البطاطس كلها، غادي ناخذ زلافه اولا اي اناء، غادي نوضع القليل من زيت النباتيه اولا الزيت البلديه، الزيت اللي متوفره عندكم. غادي اما تكون عندكم الصلصه مطيبينها ولا غادي توضعوا الصلصه الجاهزه. بالنسبه انا عندي هذه سوليس صراحه زوينه بزاف وكتنفعني ملي كنكون محتاجه غير كميه صغيره، يعني بلا ما نحتاج نطيب. وانتوما يعني ماشي مشكل الصلصه اللي متوفره، وممكن يعني ما تحتاجوش الصلصه. غادي نوضع على الصلصه ديالي القليل من القزبر، ووضعت الطون اولا الطونه مطيشه اللي بقات لي خلطتها مع ديك الصلصه، وغادي نوزع بهذا الشكل. وبالنسبه للصلصه ديالكم ممكن توضعوها في الاسفل كطبقه وتوضعوا كويرات ديال البطاطس. غادي نوزع بهذا الشكل. والصراحه واخا غير الطون هكا اللي بقى توزعوه حتى هو يجي زوين. انا وضعت يعني هكا كميه لا باس بها من الطماطم، يعني اللي عندي الصراحه معلبه. وملي كتكون عندي الصلصه اللي حضرت معاكم شحال من مره فكتكون عندي، كنجبد هكا واحد شويه كنغليها فوق النار حتى كنشحرها وكنعملها، ولا كنحك جوج حبات ديال المطيشه وكنصفيهم من الزريعه وداكشي، وكنعسلهم هكا حتى كيتعسلوا، كنعملهم كنحصلوا على نفس النتيجه. مهم نتوما اذا عندكم الوقت صوبوها، ما عندكمش وعندكم الجاهزه استعملوها. بالنسبه انا معاكم في هذا الطبق استعملت الجاهزه. هو هذا الشكل البطاطس ديالنا. غادي ناخذ شويه ديال الفرماج حمر وغادي نحكو غير واحد المربع صغير غير هكا باش يلب لنا وتجي هكا معسله. وكتبقى هاد الطبقه ديال الفرماج اختياريه. غادي ندخل الطبق ديالي للفرن. في الاول غادي تكون النار من الاسفل حتى طيب ليا الطبق، وغادي ان شاء الله نحمروه على الوجه. من بعد ما طاب ليا الطبق من الاسفل غادي نحمرو من على الوجه، كيكون هذا الشكل ديالو. من بعد ما هبطته من الفوق كان هذا الشكل، يعني ما شاء الله بدات تطلع عليه الحموره. غادي نزيد غير نخليه يذهب ليا اكثر من هكا شويه، وغادي نخرجوه ان شاء الله باش نقدمه لكم. من بعد ما تحمر ليا الطبق ديالي كيكون هذا شكله النهائي، غادي نزيد له رشيشه هكايا من الفوق ديال القزبر باش غادي ان شاء الله نقدمه لكم. البطاطس ديالنا كتجي سايحه وكتجي زوينه ومعلكه، واخا كميه صغيره اللي حكت الجبن وقليل فين كنوضع الجبن. اغلبيه كنعمل هاد البطاطس بلا جبن وكتجي رائعه جدا. الثوم مع الطون مع القزبر كيعطيو نكهه رائعه وزوينه بزاف في البطاطس. فاذا بغيتوا الكويرات يبقاو لكم باينين غادي توضعوا البيض، حيتاش البيض كيشبر لنا البطاطس. واللي كتعجبو هكايا فغادي يعمل غير داكشي اللي عملت انا بلا ما يضيف البيض. هذا الطبق عن قرب كيجي رائع بنين، بطاطس كتجي قمه في الروعه. طبق اللي زوين اقتصادي سهل وسريع التحضير ولذيذ بزاف. نتمنى تجربوه وتردوا عليا. كنتمنى يكون واضح لكم في الصوره. كنشكركم جزيل الشكر على حسن المتابعه. كنتمنى لكم دائما
دوام الصحة والعافية نتوما وحبابكم والأسرة ديالكم وكل عزيز وغالي على قلبكم. دمتم في رعاية الله.